هاي كوينز، جيسبر راكم كامل بخير وعلى خير. الوغ اليوم كيما كنتو تشوفوا سور لا فيديو راني مع لو مسيو، راح نديكم فرحه يديني نخير الكوزميتيك تاع المهبه باسكو ما عرفش يخير وحده، قال لي دو بريفيرونس تشوفي نتيا واش تحبي. وهنا كنت نهبل فيه ونتهلب فيه، قلت له فريمون دوك تشوفوا في لا فيديو، قلت له حنخير كامل واش حبيت. عفسه اللي تجيني في بالي سوا كوزميتيك جو تو تاشتي ولا الماكياج. درك تشوفوا خليكم مع لا فيديو. وهاد لا جورني سيتي اون جورني افون العيد، فريمون كانت واحد سخانه سخانه غيب. تي مارسي وانا هذا هاي ضفت انا صار تي مارسي انا نقول لك يجي بلو شهر ديجا باش تكون على بالك. ما صافي غيان دير كي يدير في الشهر ميم دوف ملاح كرهت كل خطره ندير في المغسيل عاوليك. هذا اخر هذاك تاع اليهود خطيك. تالي هذا هو لك في الحوس هذا. هذا هو الميور. هذا غسل به انت. لا انا خطيت مونتي بيليكول بيزونا. مازال ماكش مأمن بلي اليوم البورتفاي تاعك حيفرغ. شو ما تحبش دير لي سوربريز تجيب وحدك من راسك يبقى كان الخيار غير واش نحب. هذا تهنك ماشي في بالك. هذوما لي ميور شبيكي تاع المسلمين هذوما. نتوما رجال تديروا نابورت كوا، تحكموا صابون حدو تغسلوا به شعركم الفوق تاعكم كلش. وي نحبو. نو عندي ديجا مونغ. قيل كابريس شي كابريس مفهمتهاش كل خطره نقول كابريس. كراميل بصح ما فيهش لا بوشون تاعو. دير لي مو هيا صافا راني عمرت ساشي عابي. هاي هنا نشوف. انا كنت معاك على بالي شحال قالك. جست نجي فيه باش نشوف واش كاين، باسكو جابو دي زارتيكل جداد، حاجه تاع لا ديكو تاع لا ميزون، وفيلميت لكم شويه باش تشوفوا معايا بوبري واش كاين. مشينا لا ميم كيما هذا ياك. je compte acheter هكا دي شاز هكذا على طاب ونطبل وحدها وهاد لي شاز. جو سي با اسكو ناخذهم هكا شغل اون بلاستيك تحتهم بوا ولا بالقماش تحت. هذه شابه بصح لي سون شير. شوف هادوما شحال يديروا، هادوما شابين بصح 18000 الواحد. البنات جو سي با اسكو راكو شايفين هذيك لا فيديو تاعي تاع لا كوزين واش ديت معايا في الكوزينه. كنت وريتكم دي سيت دو طابل هامليك يديروا 200 دينار ماشي 30000. كنت جو سي با شحال كتبت لكم مي جريتهم هنايا. فريمون كاين لو شوا بليزيور موديل و بليزيور كولور، وكاين ميم لوتر كوتي بور لي في اللي راهم انتريسي. هنايا نجي فيه هامليك. وشوفوا هادوما لي برولور نورمالمون يسموهم. شحال عجبتني هذه كولور موف. لهنايا رحت لكم ديريكتومون لا جورني تاع العيد. راني حنقي دوار شتا لاستوس في يوتيوب قالك ديروا الماء يغلي سخون، زيدوا له وحده خميره وديروا دواره تاعكم لداخل وما تعيوش روحكم كي تكرطوها ديريكتومون كامل هذيك لابوط راح. جو سي ديزولي بور لي اللي يعرفوا الدواره كي يشوفوا هاد لا فيديو.
اي قلت لكم سيتها و سا با مارشي، ما نجحتليش، ما فهمتش علاش. درت فريمون كيما قالوا لي، فوالا دخلتها داخل الماء، خليتها كيلكو مينوت و ان فان كونت جوست هذاك الماء سخون اللي عاوني. لي موالفي يديروها يخلوا لي في لي كومونتير كيفاش ما يتعبوش روحهم وطرح ديريكتومون. اي بور المصارن حنا نرموهم في الفطور نهار العيد كيما كامل نورمالمون. نديرو جوست القليان، نقلو لي فريت، القلب، كبده، ودرنا اون بوتيت سالاد هكذايا خفوفي. وهذيك الدواره سوا نطيبوها العشيه بكبوكه سوا عصبان، انا جو بريفير البكبوكه. اللحم كي نكونوا قطعناه نديروه حنايا في دي ساشي دو كونجيلاسيون، دي بوتيت كونتيتي، ونكتبوا فيهم نديروا دي زيتيكات باش ما تلفناش، ونكتبوا زعما هذا كوتليت، جيغو، ايبول، لي شوت هذوك تاع الشوربه نكتبوا شوربه. وقلت لكم نديروا دي بوتيت كونتيتي باردون في لي ساشي، اشاك فوا نسحقوا نجبدوا هذيك لا كونتيتي. فوالا سا فو بيرمي تكونوا بلوس اورغانيزي. اي فوالا لهنا العشيه راح نطيب بكبوكه. نسيت نعطي لكم هكا لا روسيت فيت في. كاين اللي يطيبوها جوست يديروها جوست بالثوم، انا ندير الثوم والبصل. ندير حبه بصل صغيره ولا نص حبه كبيره، 4 فصوص ثوم، نقليها تري بيان فيهم، بيان سور نكون درت الزيت ونقليها تري بيان معاهم. ومن بعد ندير 2 طوماط فريش، زوج طوماطيش نرحيهم نحطهم، وواحد حشيش لي زيبيس، فلفل كحل، كرويه، لا باز، فلفل عكري اللي هو بابريكا، الملح وقزبر وحشيش، حبه حشيش، ونخليها تقلى شويه بيان معاهم، ونرمي لها الماء. ومن بعد كي طيب نزيد لها لي كورجيت. هذا ما كان. اي هنا راح نوريكم هذيك لا بوكس تاع الكوزميتيك. نوريكم الكوزميتيك كيما شفتوني خيرت، ما وريت لكمش اكزاكتومون واش شريت. دوكا نوريكم، نسي ندير لكم ان بتيت انبوكسينغ هكايا شاك برودوي، نسي نفهمكم وشنو. و ساشون كو انا خديت دي برودوي اللي كنت ديجا نعرفهم، ديجا كنت نستعملهم. هاد لو جيل دوش كوتيج انا بور موا سي بارمي كامل لي جيل دوش الملاح اللي سيتهم. هاد لا بوتاي تكفيكم تشد لكم كاش 5 موا 6 موا حتى 7 موا اليز، و ils sont super bon. هذيك تاع لا فاني سا لا سير ديفين هذه تاع نير، كتوريتها لكم ديجا، قلت لكم صافي دي زاني وانا نستعملها، واشاك فوا تخلص لي نعاود نستعملها ونشريها. نستعملها في لي زون سنسيبل. هاد لو ديودورون دوف موالف نشري لو بوشون لي لو بوشون تاعو بلو، هاد الخطره راح نسي هذا جون، ساشون كو دوف يعجبوني لي ديودورون تاعهم. نسي هذا البوشون تاعو جون وقي سيترون ولا. هذا سينيال دونتيفريس وايت ناو. وهدايا لو شامبوان لوريال بورليس، هذا سون سولفات بور لي في يديروا لا كيراتين ولا لا بروتين، اللي سوبر. هذا يخليكم فريمون لي شوفو تاعكم تحسوا لهم خفاف ليس بريون، ماشي غير هذا لا كيراتين. هذا الاخر لو شامبوان هايل تاني. هذا لو ميور برودوي تاع فينوس. هاد لي موس هادوما فريمون قاسوها فينوس هنايا. هذايا كراميل، اللودر تاعو لي سوبر. وهذا لي 3 برودوي تاع المكياج. حنسي هاد قلت لا نسي هاد اسمو غيسيل تاع روبي روز، نورمالمون لا غوم تاعهم جديده تروبيكو. هاد لو ستيك فون دو طون هكا فيت في ندير جوست في لي امبيرفيكسيون، نخرج ستيك هكا يعاونكم. وهاد لو روج على ليفغ تاع نوت، هذا شوفوا لا كولور تاعو لي نيود، نحب لي كولور هادو ما في ليتي تاع تو لي جور اي تو. سي ان مات كريمو ما ينشفش لي ليفغ. فوالا. وقلت لكم فوالا هاد لي دو كوتون ديسك. وديتكم معايا الجيفي، وريت لكم شوف شريت. دوك نفتح معكم نوريلكم. شريت هاد لا بلوم. هاد لا بلوم يتعلق في الحيط على باز، هي سي ان بورت بيجو. ان بورت بيجو انا قلت نديرها نعلق فيها لي كلي، نديرها في الحيط. بون الحيط فيك حنصبغ كامل دارون بلون، قلت هذه نصبغها بهذيك لا بومبون ارجونتي ونعلق فيها لي كلي، نديرها في الدخله تاع الباب. نورمالمون كانت سولدي اوليو دو 50,000 شريتها 30,000. فوالا كاين فريمون بزاف بور لي فيلي ام انتريسي يحبوا يروحوا يشرو. فوالا كيفاش جايه. هادوك لافايس اللي لصقوا فيهم لي بيجو بلوتو، انا نعلق فيهم لي كلي. وهذيك هذاك لو برولور هذاك
ما خليتوش في قلبي. قلت على الاول قلت نديه ولا ما نديهش، بالك نلقى بالك اير موان شير، ساشون كو اير يعني شنو 450 دينار يديروا 35,000 45,000 60,000 50,000 كيف كيف. عليك ما خليتوش في قلبي، عجبتني بزاف لا كولور موف. Voilà les filles pour المهبة c'était هاد لا بوكس، هاد لا بوكس تاع الكوسميتيك اون سوم دارجون وحقي تاع اللحم، ساشون كو جابهم ليه هو وحده، عطاهم ليه سا فامي ما جاوش باسكو حنايا اون ايفيت التجمعات، نخافوا فريمون من هاد لو فيروس، اون برون فريمون او سيريو هاد الكوفيد، راهم غير لي كا يزيدوا يطلعوا اون بور. ميم حنا بيناتنا لا فامي عيدنا هكا جوست لي 3 بيرسون هنا في الدار وحدنا، ما تلاقيناش مع لا غروند فامي. هذا ما كان. اي وجيت حنقول لكم تاني ميم سي هما كيما هما قيموكم بلوتو وبعثوا لكم نتوما تاني اسي بلا بالي في العيد الكبير بالك ما درتوش دي غاتو، درتو نوع واحد ولا زوج، اسي تبعثوا لهم اون بواط هكذايا صغيره تاع لي غاتو. لا سي لو جيست كي كونت. اي فوالا نقول لكم لحقنا لا فان تاع لا فيديو، جيسبر فريمون تكون عجبتكم هاد لا فيديو. ان توكا كيما مول الفايده عجبتكم ليسي موا دي كومونتير لتحت، واذا tu n'es pas abonné à ma chaîne abonne-toi à ma chaîne et خلي لي un j'aime et bisous à la prochaine.